السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه لاباس كاملين بكم. كنتمنى الحبايب ديالي تكونوا كاملين ان شاء الله بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. باش ما تمنيتو كاملين بكم، كنتمنىكم الحبايب ديالي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم هذا النهار العيد. اليوم انا جبرتني في الجبل، واحد الجبل الصراحه رائع رائع، والجو كيحمق. جبرتني بالوازن، يعني معروفه هاد المطاع هذا. عيطت مع اللوسه ديالي، قلت علاش ما نشاركش معكم هذا الجو هنايا. الصراحه الجو غزال غزال، الطبيعه غزاله. هانتوما كتشوفوا واحد الجو رائع. الراحة وقلب كبير، والله العظيم يمشيو عندهم بكل فرح، كيفرحوا بالناس. صراحة الله أنا كيعجبني نجي هاد الموضوع بزاف. كنتمنى حبايبي يعجبكم هاد الفيديو، ما قلت نشاركو معاكم.
اي عنك امه هيك هيك شو ما صوتيش يا عيون نفس ما قلت لك ديالي الصراحه الدنيا غزاله غزاله. شوف تبارك الله الماء، الدنيا كتحمر. نتمنى حبايبي تزوروا هذا الموطا هذا، يعني معروف. تجيبوا للفوق الرينكون، ماشي بعيد صراحه على رينكون بزاف. شوفوا تبارك الله الماء ما خارجينش، الماء خارجين من الحجر. توصلوا على البيتو يشهي. حبايب ديالي الدنيا غزاله غزاله. مرحبا بكم، الف مرحبا الصراحه. الدنيا فنه هنايا، القهاوي، مطاعم، بغيتو تاكلو، بغيتي اتي وحكا زداتي عندهم. يا سلام والله العظيم الدنيا كتحمر، الجو خلاب الصراحه. الله كنتمنى حبايبي الا عجبكم هذا الفيديو متنساونيش طبعا التعاليق واللايك وكل شيء. وشكرا بزاف، وعواشيكم مبروكه وعيد مبارك سعيد.
شوفوا الحبايب اليوم في هاد البلاصه هذه هما كيبانو شي الناس راهما كيف كيبانو تما كيلعبوا الكره الحيحه عندهم الطبال وكل شيء.